أبو تريكة، أهلا وسهلا بعودة وسام أبو علي للنادي الأهلي مرة أخرى. أشاد محمد أبو تريكة بالمهاجم الفلسطيني وسام أبو علي لاعب الأهلي السابق، مؤكدا أنه من اللاعبين القلائل الذين يصعب التفريط فيهم، مشيرا إلى أن علاقته بالنادي لا تزال قوية رغم رحيله. وقال أبو تريكة في تصريحاته: أهلا وسهلا بوسام أبو علي، ده ما يتسابش، في إشارة إلى القيمة الفنية. وأضاف أبو تريكة: وسام أبو علي مش بينسى، مع عودة إمام عاشور نزل صورة لي على الانستجرام وكتب له: أهلا بعودتك يا ولدي. دي رسالة كبيرة من وسام فيها وفاء كبير، وبتقول إن العشرة ما بتهونش عليه. وتابع تريكة: تحس ان وسام ابو علي بيحن للاهلي، وكأنه بيقول: لو الدنيا عندي ضلمت او حصل حاجة انا راجع لكم، اهلا وسهلا ومرحب يا وسام، ولو عاوز ترجع ده مليون مرحب، ده على العين والراس. ابو تريكة لم يخفي اعجابه بقدرات وسام ابو علي، مؤكدا انه من اللاعبين الذي يصعب تعويضهم، وده لاعب صعب جدا جدا يتساب. هتقول لي ما هو ساب الاهلي وباع؟ ايه يا عم، ده انت واخد 7.5 مليون دولار، يعني انت استفدت. يعني لو عايز ترجع يا وسام يا ابو علي، يا مرحب بيك في النادي الاهلي في يناير. وعن أداء محمد علي بن رمضان واستبعاده في الفترة الأخيرة مع يستروب، حيث قال تريكة: محمد علي بن رمضان مش لاعب سيء، ولكنه غير مناسب في اللحظة دي لحالة الفريق الدفاعية. بن رمضان كان أساسي بجوار ديانج في مباراة بتروجيت في الدوري، وصنع هدف الأهلي لجراديشار، ولكن الأهلي دفاعيا كان بيعاني، وانتهت المباراة 1-1. ويستروب مدرب بيشتغل لصالح المنظومة مش لصالح الأفراد. في السوبر والنهاردة وعلى مدار 3 ماتشات كانت فلسفة يستروب واضحة، علشان ببساطة الملعب يشيل ويستحمل الثلاثي زيزو وبن شرقي وتريزيجيه مع بعض تحت مهاجم، فلازما على الدائرة يكون في ثنائي بقدرات مروان عطية وديانج دفاعيا، وفي الضغط وفي الارتداد وفي غلق المساحات. وده مختلف تماما عن بروفايل محمد علي بن رمضان، اللي كلنا كان عندنا ملحوظة ان حالته البدنية او توزيع جهده على مدار 90 دقيقة في مشكلة، فهو مش هيدي لك ابدا ادوار ديانج ومروان عطية. فاللي بيعمله يستروب لا يعني ان بن رمضان مش لاعب مفيد للفريق في المطلق، ولكن هو مش مفيد لافكار يستروب في اللحظة دي. انما في مباريات كتير في الدوري قدام منافسين بيلعبوا تحت الكورة، وانت محتاج لاعبين عندهم حلول هجومية يكونوا موجودين على الدايرة. اكيد بن رمضان يستروب هيقدر يستفيد منه. في النهاية انا واثق ان يستروب مدرب بدأ يمتلك ادواته كويس، ويعرف هو عايز ايه من مين وامتى، فاحنا كلنا مع يستروب في الفترة القادمة.